اللي تحكيهم عزوزة في السهرية لولاد أولادها ولولاد بناتها هما الحكايات اللي أحكيتهمنا مماتنا وقت اللي كنا صغار، واللي يحكيوا فيهم اليوم العزايز لحفادهم. مش هما قد قد، واللي يسمع حكاية ويعاودها ما يزيد فيها ولا ينقص، ولا تتغير هك الحكاية هذيك حسب الظروف والتطورات والأخلاق الجديدة والعوايد الجديدة، أما الأصل هو واحد. ثم زوز أخوة، واحد قليل وواحد غني، والغني هو الله. هاك القليل عنده مزيش أولاد، والنهار كله هو واحد في قوتهم ويهز في ساق تغرق ساق. ساعة ساعة يمشي الخوف لكن مبسوط، يا خويا عاوني يا خويا راني في أشد التعب، البارح لوليدات بالعشاء، يقول له ربي سخر. وعمره ما حن عليه ومد له حتى صودي بشربة ماء، ما يعرف إلا كلمة ربي سخر. وهو لو كان الخو ينفع خوه ما يندب حد على أبوه، حتى طفت في الهم على قلبه هاك المسكين، قال بربي هذا وين نكلمه قولي ربي سخر، هذا ربي سخر وينه زعمه، وخليقة ولا صنيعة، وبنادم ولا زاوية، كأنه خذا وعطى في عقله. خرج من البلاد شد ثنية، هو ماشي ويتعدى على قصر، دكانة قدامه وعزوزة قاعدة، سلام عليكم. وعليكم السلام، كيف سبتك يا ولدي؟ وين قاصد ربي؟ قالها سمعت بربي سخر، حبيت نمشي نشيل ونشوف وشنو. قالت له كل شيء بالقضاء والتسخير، براس وليدي مالا هاو في يدك كان كيف كان لقيته، سلم لي عليه كثير من السلام وقل له يدبر عليا. اشنو هو؟ قالت له عندي 7 بنات كيف الفانيدات، كبروا وحظوا الزواج ولا منصفر على حتى واحدة منهم مختبها. وعليه قال هالعزاية همها اقوى من همي. بقاها بخير زاد القدام. عليه وعلى امرأة اخرى قدامها طابونة قاعدة تحمل خبز، خبز ابيض كيف فضة. سلم عليها، قالت له وين قصد ربي؟ قال لها ماشي لربي سخر. قالت له مالا بربي سلم لي عليه، وقل له عندي هالطابونة هذية ما ملستهاش بنت امرأة، لكن الخبز كيف ما نرميه كيف ما نخرجه ما يطيبليش. قالت هنا بقى بخير زاد على قدام. يلقى نخلة راسها مكبش في قرون السحاب كما يقولوا، سلم عليها قالت له وين ماشي يا ولدي؟ قالها ربي سخر. قالت له بربي مالا سلم عليه وقل له أنا نخلة نابتة في أعز تراب، وزنسي عزيز وغالي، لكن عمري ما جبت غلة. زاد قدام يلقى راجل في يده قفص فيه عصفور، قالوا أنا كثر علي الخير وما عدتش لاقي ايش نعمل بيه، انشد شنيا هالنازلة هذي. قال مليح. زاد القدام تعدى على بحر، نجدو كما نجدو الاخرين. قال له وانا بحر ترابي كي الفضة وموجي طلعت تحت السماء لكن ما فيهاش الحوت. برا ماشي برا ماشي، عليه وعلى رجل كبير لحيته كيف سبايك الفضة على صدره، قاعد على زربية وبرشا كتب دايرين بيه، سلام عليكم. وعليكم السلام، تربح يا ولدي؟ قال له ماشي لربي سخر. قال له قعد قعد اش حاجتك عنده؟ تقول لي مالك انا نرشدك. قال له على نزلت العزوزة ام السبع بنات، وعلى مولاد الطابونة، وعلى النخلة، وعلى مولاد القفص، وعلى البحر.
قال له العزوزة: قول لها لو عندها في عتبة باب القصر متاعها 7 سبايك ذهب تحفر وتتنحيهم من ثم، توا بناتها يجيهم الخطاب. النخلة ثم صندوق باللويز مردوم تحتها، ومولات الطابونة كلها تحفر تحتها توا تلقى نحاسة مليانة بالمحبوب. ومولى القفص قل له يقلل شوية من الحمد تو يقل عليه الخير. والبحر قل له ياكل بنادم تو يتوجد في العود. من غير ما نشدو حتى على حاله هو وحواله، لكن ربي ما يخلي بحد، استكثر خيره وبقى خير وشد ثنية مروح. تعدى على الراجل اللي لقاه القفص نتاعه في يده، قال له: اه سيدي اش عملت؟ قال له: راهو قال لك قلل شوية من الحمد تو يقل عليك الخير. قال له: شنية انا نقلل من الحمد؟ الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. دا هو ماشي هو يقول الحمد لله يا ربي، والقفص ولا الزمرد والعصفور اللي فيه ولا يقود. قال له: خذهم اي بكذاه من الايمان، ما زيد خطوه الا ما تهزهم. يا نايب هز القفيص والعصيفر وبقاه بخير ومشى. وصل للقصر يلقى العزوزه، قالها: يا بنتي راهو ما يتخطبوا بنياتك الا ما تخرج هاك 7 سبايك ذهب اللي مردومين تحت باب القصر. دخلت تجري خرجت له فاس وقالت له: اي وليدي عاوني. بدا يحفر معاها حتى طلعوا هاك 7 سبايك ذهب. قالت له: خذهم، حرام عليا احلى عليك ولا مش مخصوصه. هزهم ومشى. تعدى على النخله، قالها على صندوق اللويز اللي مردوم تحتها. قالت له: احفر. احفر طلع الصندوق. قالت له: خذه. تو ولات حميله ويجعلها حمال تكون حبيب. اتعدى على مولات الطابونة، قالت له: احفر معايا. احفر خرج نحاسة المحبوب. قالت له: خذها. از روح للبلاد ويكركر فيك الخيرات. اتخل في الليل بالسرقة للبلاد، وصل للخربة نتاعه. ايجا يا مرا شوف منين هالخير؟ قالها: من عند ربي، من ربي سخر. من غدوك اشراها هاك الخربات اللي دايرين بالخربة نتاعه، وصبح الهددة تهد والبناية تبني. بناك كما تقول انت 50 ولا 60 برتمان حطهم للكراء، وبنا ليه دار عزيزة غالية، هبط الموبيليا، جاب الزرابي، الدوزان، التحايف، وعمرها وسكن هو ومرته ووليداته، وعمل بيرو ليه، وبيرو حط فيه كاتب يقبض في الكراوات وهو قاعد بيز بانو. جاء العيد، ليت العيد مرت خوه قالت لخدمها: اجبد صاع كسكسي كشكارة وطرف زيت دردي، وبرا امشي يديهم لكن مغبونة سلفتي، غدوة عيد يلقى ولادها ما يلحسن. خرجتك الخادم بقفتها، وصلت الحومة بتاع خو سيدها. هذه الزنقة مش هذه، هذه شنية؟ هذه بقعة الدار. قال: تدخل نشوف قبل. حطت قفتها تحت حيط ودخلت، تلقى المرأة تترشق سياغة والبسات وهيلولة. عسلامة يا دادة، هل اختصيت؟ قالت لها: جيت نزور في ليلة. مش تقول لهاش جبت لك ساعة كسكسي كشكارة ونصف لتر زيت دردي. أي فرحت بها المرأة، طشقت القدس، جبت لها قصة أحرير قرن فلفل على ذوقها هي، أعطتها كيس 500 محبوب وقالت لها: سلم على لك. روحت الأخرى فمها طاقة، يا لله. قالت لها: شوف سلفتك اش عطاتني، وراهي في خير وخمير ودار وموبيليا والباسيات وصياغات وخدم. على كل حال هاوك عارف قدامك. الاخرى مشات تجي لرجلها،
خوك قالت له يا سيدي شوف خوك ش عنده ش عنده زاد قالت له خو شوف شاف منين هذا قالت له بربش شوف نعرف عليك امشى ما عرف لا النهج لا الزنقه لا الدار قعد ينشد من حد لحد وين يدار سي فلان حتى وصلوه خويا قال له بالبركه تنين هذا قال له ربي سخر ربي سخر نتاعك قال له وريني منين جبت هالخيل الكل قال له برا يا خويا اللي عندك يكفيك تاكل بالمغرفه وما يوفاش قال له شيء لازم نمديني والدنيا ما هو ما يشبه منها حد واللي عنده يبدا كالب عليها اكثر من اللي ما عندوش يقعد لك يجي جمعه من زمان وهو حارفه النهار الكل والليل الكل ماشي جاي عليه اديني معاك حتى قالوا لي حياة نديك ركبوا شدوا ثنية تعدوا على القصر القاو العزوزة قاعدة السلام عليكم وعليكم السلام اشني احوالك يا ابو قالت له في خير ونعمة ونحمدوه ونشكره يرحم من ولده من ربه البنيات عطيتهم الكل وتهنيت عليهم اللي خذات قايد واللي خذات وزير واللي خذات القاضي الى اخره تعدوا على مولات طابونة القاوها تحمي في خبز تخرج فيه كي الذب قالت استنى حمية الحمية وهزة معاك عوين ثنية حمات لهم خبزات رماهم في شكارتو وزدوا قدام تعدوا على النخلة يلقاوها مهندلة عراج دقلة النور كيف سبايك الذب قالت له اطلع قص عرجون قص عرجون زدوا قدام يلقاوا الراجل مدى القفص يلقاه كيف العادة يحمد في ربي قال لهم بنيت الجوامع المدارس زهزت البنات القلال طهرت ولاد اليتامى عملت اتكية عمرت على طلبة العلم الخير نهار كله هو دز عليا زادوا القدام حتى وصلوا للبحر تشبيك خالوا يا سيدي اللي وصلوك الكل قلت لهم وانا ما اعطيتنيش مغيوب الخبر قالوا سامحني سيدك تعديت أما راهو قال لك كول بنادم تو يولي توجد فيك الحوت قال له عاد ما ثماش ما خير منك السيد الطماع اللي في جنبك وخرجت موجه حشل فتو وجبته في ريق البحر اش مش يعمل خوه وقف صلى عليه صلاه الزنازه بكى غرد وما مشى على نفسه روح لبلاده حبر ما وصل مشى خبر مرض خوه شهقت فرد شهقه طلعت روحها وما عندهمش اولاد زادوا خينه ورثت الملمه واللي همها